يا تيتي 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 تيتي. وينك؟ شبك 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 شبك. سلامتك سلامتك. حاعطيك المسكن، عندك شي مسكن هون؟ يا تيتي. لك شو هاد تيتي، شو هاد؟ كعك بالاوضه هلا بيلحقك النمل. رجعي رجعي. عندك شي هون؟ طب دقيقة دقيقة، موبايل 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 موبايل. شو هالوجع هذا كثير كثير قوي. بعت لي حمى. يلا يلا نوراس نوراس، جيب ستك وتاخذ السيارة على المستشفى بسرعة. جيب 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 سيارة وتاخذ ستك على المستشفى قوام. ما بعرف شو بها. يلا لا تطول، يلا بسرعة بسرعة. شاهين ستك تعبانة مدري شو صاير لها، دقيت لرامز الحياة وما عم يرد علي. دق ابنه. بدك يقطع عمرك هذا البفلة صغيرة بدنا ندق له، عم اقول لك ما رد. روح جيب ايهم على السريع والحقني ركض لعند ستك. ليش وين ايهم؟ لك شاهين بدقك بوكسين بفيقك هلا، يقطع عمرك شبك جربان. روح جيب ايهم وتعال عند ستك، صح صح بقى. يلا يلا. لك يقطع عمرك لوين لاحقني؟ شبك جدبت فجأة؟ روح غسل وجهك، غسل وجهك صحصح شاهين. الحقني لعند ستك. اطلب الاسعاف. يا اقرب مشفى بعيدة 100 كيلومتر، بدها دهر لتوصل سيارة الاسعاف. لك بدنا نضل هيك؟ استني شوي. سلامتك ستي، سلامتك. اخ يا تيتي، اخ. سلامتك من الآه، سلامة قلبك. ايش شاهين، وين صرتوا انت وايهم؟ يلا استعجلوا استعجلوا ناطرينكم. ستي لا تاكلي هم، شاهين وايهم جايين على الطريق. اكل كثير كعك. طمنا دكتور. أنا مو دكتور. مو دكتور، شو جاي تساوي هون؟ جاي شخص حالة المريضة مشان بس يجي الدكتور نتصرف مباشرة. وشو طلع معها؟ على ما يبدو الزايدة ملتهبة، رح خبر غرفة العمليات مشان بس يجي الدكتور يعمل لها عملية فورا. لا فالح والله. عفوا؟ شيء مو موجود، كيف بده يلتهب؟ هات اشرح لي. كيف يعني موجود؟ ليش في حدا ما عنده زايدة؟ ايه في، اللي شايل الزايدة من سنتين. الحجة شايلة الزايدة؟ ايه نعم. أنا ما دخلني، هلا بس يجي الدكتور هو بيتصرف. بس على سحب مصاري. يا سيدي حبيته لأبوك. والله؟ ليش؟ لو كان تقليدي كان قال له للدكتور ببساطة.